سلام فتوات تختاتل تحميتي بشانل حجوين كم وترو أزانيتن أزاناقعتن فيديوهات مس أفزي يخلون نحبوش كومنتس تحيزلكم متي له سناي مكتتال إذا حفتنا تراينا بسي فيلم سريحة تبلانا الله تا فيديو مرأيوة حبوش أرأست تا فيلم كلالي زو علوه كم ببولكم يعني ومتشم خمسة زل خواس ما جرت كحد أفسي كلنا أتخونا حنت ولا زدليسي ما جرت كحد أب كلاس كنزي سلازولت خاطا بين تردانيا تدان جرس ما جرت كحد أب ويتشفينا قوني يقولون واقعد خفلو لسرح له رئاسة يحفرني حجانا ببهجس يحفرني بقى تخر عن سرح دسيل نبزع واد زارب لا سرحة شعو سميع جري كاميرا حيزو خسئ لأنه خلصي سيم حفار عينتي خون سلازلوغن راح نفسي قد نخون نبه ناي إرترا بذكران حمد إدريس عواد واي أتا أنس كحمق كاميرا مان تمرتكو جميرا نيرا أنتاي كوينس كزيك أصلكو كل ما يسمح لكي أبي channel نرغباتها فيلم قد حبرنا تا فيلم ندو أرسان غرونا مخطر دان أتايو أرستا بانو غورنا بجاهم ويدي بطرحي حلفنا الله أرستا خبدا شيطان أمس الله يتمدى له هزي أرستا بتخكل اتا دقيقا أب كندي كفال ألان زناقرني فلو كله انت يا رؤستا موفي أتم سبت أقدست موفي حلفنا الله أي أرست بان تحباب رحوات انت يكوين أنا انجاخا خنزلنا أين انجاخا حدا رؤستا زناقر سب كسان حسرت نقرنا أنا ون كم سبب يا رؤستا حتى تيمسي حتى ترى بعد جزء هون هزبي كانوا حتى رأيتيلن أرست تراي تبرو بورسكا خمسة بنا هنكون أرست لا أخلنا أتم سبت تقريني تسمع عندهم ولاس سأل ترايهم تعزوا ترليو نايتها فيلم رأست بهاجيات بلوكم الله كوعلا أتاخندي بهاجي زلوا سيئني ياكو سرور لي بالينك بجاهم متحب باربع لنا فيلم كابزيري سلست عامت يخون غير الله نزاقوال كري كل لايتي بهاسو تبالكم كابيسة هنا كلاتكم رينايات بلو زلهم أرستانو قرنا ورينايات بلو ما نديهم كأنا هالكم حانت حفتنا كوميديرا بليل ملج عبيد حسيبات الله حبش كاب كومنت ملج عبيد لمتحفهم لالو ذا فيديو مرأيوا كومنت كم بقولكم يعني This is funny تريبلو كوميديرا بليل ده سوالو أنا نوصل من داي أنت يمكن لكن طالب بكتيريا وسحلو وسحلو بكتيريا لو صومي قاخصة حخا الزخا خريخا مسنقة صوي ناس تاريرا أبر ماري با أب فريج كتاعهم تلوها براكينا غير كحصبيه بالله ليلي يزرين اي حبشه خصجيب كله ذا حدر شرو قطم تبلهم زي نبركا انا لا كاب محير معباله اب حصابيت ماشين يزقتو سيتقشس وحليل ديا صري ختبل مصحف قدس تحصب دي زبال حداس مرعت كتكون الله صفف تاخذ بحال صري تاخذ بحال لومي معلت صريت ياخذ بحال كلا